السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. في هذا الفيديو جئت لكم بالجزء الخامس من سلسلة كشف أسرار أشهر الخدع السحرية التي ظهرت على برنامج المواهب الأمريكي والبريطاني جون تالنت، والتي أدهشت الملايين لسنوات. والتي عند مشاهدتها للمرة الأولى نؤمن تماما أن هؤلاء السحرة لديهم قوة خارقة، ولا يمكن أن ما يقومون به مجرد خدع بصرية. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو لأرى كم عدد الأشخاص المهتمين بكشف هذه الخدع. الخدعة الأولى: خدعة قطع ورقة اللعب ثم إخراج الجزء المقطوع من داخل مكعب روبيك. هذه الخدعة الرهيبة جدا والتي قام بها الساحر ستيفن برونداج في برنامج المواهب الأمريكي جون تالنت، وأدهش بها الجمهور ولجنة التحكيم. وطبعا يعتبر ستيفن من أشهر السحرة المتخصصين في تقديم الخدع السحرية عبر استخدام مكعب روبيك، حيث قام الساحر في هذا المشهد بإعطاء هذا المكعب لهذه الممثلة في لجنة التحكيم، ثم قام بعرض أوراق اللعب أمام لجنة التحكيم وطلب منهم اختيار رقم كرت من هذه الكروت، فاختارت لجنة التحكيم كرت الستة دايما، فقام الساحر بأخذه وقطع أطراف الكرت بهذا الشكل، ثم اختفت من يده القطعة التي قام بتمزيقها من الكرت. ثم أخبر لجنة التحكيم أن القطعة التي قام بقطعها أصبحت الآن بداخل إحدى حبات المكعب الذي بيد الممثلة، فيقوم فعلا بإخراج هذه القطعة من داخل إحدى حبات المكعب، فيصاب حينها الجمهور ولجنة التحكيم بدهش كبير. فكيف تمت هذه الخدعة؟ وكيف دخلت قطعة الكرت إلى داخل المكعب؟ سر هذه الخدعة يا صديقي لا يحتاج إلى شرح مطول أبدا، وقد تمت الخدعة بالشكل التالي. هل تتذكر الأوراق التي قام بعرضها أمام لجنة التحكيم وطلب منهم اختيار رقم؟ كل هذه الأوراق التي قام الساحر بعرضها في الحقيقة هي مقطوعة الأطراف من الأسفل، حيث قام الساحر قبل دخوله المسرح بقطع هذه الكروت وجعل أطراف هذه الأوراق بداخل المربعات التي في المكعب. ولكي أؤكد لكم أن هذه الأوراق تم بتر أطرافها، دققوا في هذه اللقطة. لقد ظهرت جميع هذه الأوراق وهي مبتورة من هذا الجزء السفلي، حيث وضع الساحر الأوراق المبتورة في منتصف الرزمة وعرضها من الأمام للجنة التحكيم، وذلك لكي يختاروا إحدى هذه الأوراق المبتورة. ولاحظوا أيضا عندما تم اختيار رقم 6 قام بإخراج الكرت من الرزمة بهذا الشكل ولم يظهر الجزء السفلي منه، ثم قام بالإمساك بالكرت بهذا الشكل وتظاهر أنه يقوم بقطع الكرت. ولأن الكرت مقطوع مسبقا كما قلت لكم، لم نرى القطعة في يد الساحر طوال الوقت. طبعا الساحر يعلم بالضبط أين وضع القطعة التابعة لهذا الكرت في المكعب ليقوم بإخراجها من إحدى المربعات، ويدهش حينها لجنة التحكيم. الخدعة الثانية: خدعة رسم ورقة اللاعب ثم جعلها تتحرك. تعتبر هذه الخدعة من أقوى الخدع السحرية التي أدهشت الجماهير ولجنة التحكيم، والتي قام بها الساحر الشهير جون دون باس، حيث قام الساحر بعرض أوراق اللاعب أمام لجنة التحكيم وطلب منهم اختيار إحدى الأوراق. بعدها قام الساحر برسم مربع على الدفتر الذي يحمله، ثم أخبرهم أنه سيجعل الكرت الذي اختاره الممثل يخرج من داخل هذا الصندوق، والذي في الأساس هو مجرد رسمة عادية. وفعلا يبدأ الكرت بالظهور تدريجيا بداخل هذا الصندوق في مشهد غريب جدا، ثم يقوم الساحر بقطع هذه الورقة وإعطائها للجنة التحكيم، فتظهر لهم أنها مجرد رسمة عادية. فكيف تمت هذه الخدعة؟ وكيف تحركت هذه الرسمة مع أنه مجرد حبر على ورق؟ سر هذه الخدعة هو كالتالي. أولا الساحر عندما عرض أوراق اللاعب أمام لجنة التحكيم قام حينها باستخدام بعض الحيل لكي يجعل لجنة التحكيم تختار هذا الكرت. طبعا سبق وشرحت الكثير من هذه الحيل في فيديوهاتي السابقة، ومنها فيديو كشف خدع الساحر السعودي ربيع الربيعان، وكيف يجعل الشخص يختار الكرت الذي يريده هو.
فبعد أن اختارت لجنة التحكيم الكرت الذي يريده الساحر، قام الساحر بعدها برسم صندوق بهذا الشكل، ثم بدأ الكرت بالخروج منه. والسر في تحريك الرسمة يكمن في هذا الدفتر نفسه، حيث تم تصميمه بطريقة ذكية جدا. فيوجد في هذا المكان من الدفتر ثقب مستطيل بهذا الشكل، ومن خلف الورقة يوجد رسمة كرت بهذا الشكل، وقد وضعت بهذه الطريقة وتم ربطها بخيط مخفي إلى الأعلى بهذا الشكل. وعندما يريد الساحر أن يخرج الكرت يبدأ بجر الخيط من الخلف بهذا الشكل، فيظهر الكرت وكأنه فعلا يخرج من وسط الصندوق. لكن قد يتساءل البعض، ولكن الساحر قام بقطع هذه الورقة وظهر هذا الكرت وهو مجرد رسمة، فكيف حدث هذا؟ السر يا صديقي هو أن الساحر لم يقم بتمزيق هذه الورقة التي عليها الثقب، بل قام بتمزيق الورقة التي خلفها. فعند قلب الأوراق قام الساحر بقلب الورقتين مع بعض، وقام بعدها بتمزيق الورقة التي خلفها، والتي قام مسبقا برسم عليها رسمة مشابهة لها تماما وبهذا الشكل. لاحظوا أيضا أنه يوجد اختلاف بين الرسمتين، وهذا ما يؤكد أن الورقة التي قام بتقديمها للجنة التحكيم ليست الورقة التي خرج منها الكرت وعليها الثقب. الخدعة الثالثة، خدعة سرقة كرت اللاعب من يد لجنة التحكيم. خدعة جميلة قام بها هذا الساحر الصغير في برنامج المواهب الأمريكي، وجعل عضوة لجنة التحكيم تصاب بدهش كبير جدا، حيث طلب الساحر من هذه الممثلة أن تضع توقيعها على كرت اللاعب. بعدها طلب منها أن تضع هذا الكرت على كف يدها وتغلق عليه. ثم بعدها قام الساحر بعرض كرت الملكة دايما، وأخبرها أنه سيقوم بسرقة الكرت الذي وضعت توقيعها عليه والذي يوجد تحت كفها، ويجعل هذا الكرت الذي بيده ينتقل إلى كف الممثلة. وفعلا قام الساحر بتحريك يديه بهذا الشكل، وفجأة يظهر في يده الكرت الموقع عليه ويختفي كرت ملكة دايما. فتقوم الممثلة بعدها بفتح يدها، فتتفاجأ أن الكرت الذي قامت بالتوقيع عليه تحول فعلا إلى كرت ملكة دايما. فكيف تمت هذه الخدعة؟ سر هذه الخدعة بسيط للغاية. أولا الساحر عندما دخل المسرح كان يضع أسفل رزمة الورق كرت ملكة دايما، ومن أعلى رزمة الورق كان يضع ورقتين وممسك بهما بهذا الشكل. طبعا الورقة التي في الأسفل كرت ملكة دايما أيضا كالذي هنا، والكرت الذي في الأعلى كرت 6 بيت، أي أنه كان ممسك بكرتين وليس كرت واحد. تستطيع أن تروا هنا أنه يمسك كرتين. بعدها طلب الساحر من الممثلة أن تضع توقيعها على الكرت الذي في يده، ليقوم الساحر بعدها بقلب الكرتين بهذا الشكل، وإعطائها الكرت الذي في الأعلى وهو كرت ولد الدايما، وأما الكرت الموقع عليه فقد ظل معه. بعدها يقوم الساحر بإخراج كرت ملكة دايما الذي أسفل الرزمة بهذا الشكل، ويضعه على الكرت الموقع عليه ويمسك بهما بهذا الشكل ليظهر وكأنه كرت واحد. ثم يقوم بتحريك يديه بهذا الشكل، وأثناء التحريك يقوم بقلب الكرتين بهذه الطريقة. الخدعة الرابعة، خدعة ظهور كرة بداخل كرت اللاعب. خدعة قام بها هذا الساحر الصغير أيضا، وهي أقوى من الخدعة الأولى بكثير. فبعد أن قام الساحر بالخدعة السابقة قام بإعطاء كرت اللاعب إلى الممثلة، ثم قام بعرض دفتر صغير أمام الممثل سيمون، وظهر على كل أوراق الدفتر رسمات متنوعة. ثم وضع هذا الدفتر على كف سيمون بهذا الشكل، وطلب منه أن يقوم بفتح الدفتر والاطلاع على الرسمة التي سيقف عليها. ففتح سيمون الدفتر وظهرت أمامه رسمة كرة القدم. بعدها أخبره الساحر الصغير أنه سيخرج له هذه الرسمة من الكرت الذي وضعه في يد الممثلة. فتقوم الممثلة بشق الكرت إلى نصفين، فتظهر فعلا نفس الرسمة بداخل الكرت. فيصاب الجمهور ولجنة التحكيم بدهش كبير. فكيف تمت هذه الخدعة؟ وكيف نقل الساحر هذه الرسمة إلى وسط الكرت؟ سر هذه الخدعة هو كالتالي. أولا رسمة كرة القدم التي على كرت اللاعب قام الساحر بوضعها بداخل الكرت قبل دخوله المسرح، ولكن السؤال كيف عرف أن سيمون سيختار رسمة كرة القدم من بين كل هذه الرسمات؟ السر هنا يا صديقي هو في هذا الدفتر نفسه، حيث قام الساحر بتصميم هذا الدفتر بطريقة ذكية، حيث قام برسم سيارة مثلا في الورقة الأولى، والورقة التي تليها
قام برسم كرة القدم، ثم رسم طائرة، ثم في الورقة التالية رسم كرة القدم أيضا، وهكذا حتى نهاية الدفتر. بعدها قام الساحر بقص أطراف الأوراق التي رسم عليها كرة القدم، وذلك لكي تكون الأوراق التي رسم عليها كرة القدم أقصر، فعندما يقوم بعرض الرسومات وهو ممسك للدفتر بهذا الشكل تظهر للمشاهد الأوراق الطويلة التي رسم عليها الرسومات المختلفة، ولكن عند عرض الأوراق بهذه الطريقة ستظهر فقط الرسومات التي عليها كرة القدم. ولهذا عندما قام سيمون بفتح الدفتر وهو ممسك به بهذا الشكل ظهرت أمامه كرة القدم، ليخبره الساحر أن رسمة كرة القدم توجد بداخل الكرت. الخدعة الخامسة، خدعة عدم اختراق الدريل لرأس الساحر. والعجيب أن جسم الساحر لا يتأثر أبدا، فما هو سر هذه الخدعة؟ سر هذه الخدعة بسيط للغاية، فالحقيقة يكمن السر في نوع الريشة التي يستخدمها الساحر في الخدعة. فالساحر لا يستخدم ريشة حادة كالتي تستخدم في اختراق الخشب، بل يستخدم الساحر ريشة ذو رأس مسطح، ومهما قام الساحر بتحريك الدريل على جسمه لن يتأثر أبدا إلا إذا قام بالضغط عليه بقوة. قد يظن البعض أن تفسيري هذا غير منطقي أبدا، ولكن شاهدوا هذا الفيديو لهذا الشاب الذي أثبت لكم فعلا صدق تحليلي. وأما خدعة إدخال الدريل في فمه أو في أنفه فهذه الخدعة هي مشابهة لخدعة ابتلاع السيف، والتي قمت بكشف حقيقتها في إحدى فيديوهات القناة. في الختام أخبرونا في التعليقات ما هي الخدعة التي أدهشتكم أكثر من بين كل هذه الخدع.